Hey what's up معكم جيمس من ashkari.com. مرحبا بكم في أول توتوريال من la série HC 3D courses. اليوم غادي نخدمو sur une animation 3D basée sur trois logiciels, l'Adobe Illustrator pour le traçage, Maxon Cimafose pour le mode line, lighting et le rendu final, et l'Adobe After Effects pour la post-production. Voilà, نشوفو d'abord le résultat final ونرجعو باش نبداو التوتوريال تاعنا. Donc, la première des choses, il y a traçage sur Adobe Illustrator. Donc, تريسولوني في لي كومونت في دي كومونتير قالوا لي اشنو هو الدور نتاع الإليستراتور في هذيك الانيماسيون اللي شفنا. واخا انا نجاوبكم على هذا السؤال هذا، نتفق معكم سي بوسيبل كو هاد الانيماسيون تقاد سور سينما 4 دي و افتر افكتس بلا ما نستعملو الإليستراتور، ولكن هاد الشيء الا كان عندك الفون انستالي في البيسي ديالك. باغ اكزومبل هاد الفون هذا انستالي سور بيسي، مي حنا عندنا واحد اللوغو باغ اكزومبل فيه ان تكست، وداك التكست مكتوب بواحد الفون اللي حنا ما لقيناش في الانترنت ولا ما عندناش دونك كنتراسيوه وكان اكسبورتيوه سينما 4 تي وكان ابليكيو عليه الاكسترود، فهمتي؟ ولا باغ اكزومبل عندنا ان لوغو اللي ما كاينش نجي مود لاين، حيت المود لاين تاع ان لوغو راه اللوغو ما خصوش يكون تاني، سي كيلكو شوز دابسولو، خصو يكون كيما كاين كيما محطوط، ماشي المود لاين. المود لاين كنعرفو انه تيكون شويه غولاتيف. فوالا دونك ارجعوا للتوتوريال تاعنا. هاد التكست هذا كيف ما كتشوفوا هو مترصي بواحد الطريقه تلك كل حرف سيباري. علاش؟ باش ملي نديرو ليكسبورت يعطينا باغ اكزومبل بي ان سبلاين، ار سبلاين، او سبلاين، تي سبلاين، باش تكون بلوس دو ليبرتي. نقدرو نديرو انيماسيون تاع ار بوحدها، انيماسيون تاع بي بوحدها. باغ كونطخ الا كانت تيم سبورت كلها ان سول فيكتور ما نقدروش نتحكمو في كل واحد. سي بوسيبل ولكن ثاني خدمه تاع التروا دي شويه تصدع. دونك سي ميو باش نقسموهم هنايا في الإليستراتور كل لتر بوحدها. دابا جا الوقت نتاع ليكسبورت. بالنسبه ليكسبورت كاين واحد المشكل صغير اللي يقدر شحال من واحد طاح فيه، هو دونك كنديرو انغوجيستري اون كوبي، باغ اكزومبل لوغو جيمس كوبي، كنديرو بوين اي انغوجيستري. مي هنايا كتعطينا فيرسيون إليستراتور كرياتيف كلاود. ملي كنديرو اوكي وكنديرو السينما كتخدي تيقول لك فورما انكوني ولا ما يمكنش بروبليم. خصنا نختارو Illustrator version 8. اوكي دابا كيخدم الاز. دونك ها هو اللوغو كوبي سينما 4 دي. اوكي كيف ما كتشوفوا السبلاين بانوا عندنا و داك سيباراسيون اونتر سيباراسيون انت باغ اكزومبل او بي ار دي. فوالا باغ كونطخ الا كانت جيمس بروت كامله ما عادش فيها مشكل. فوالا هادي لا بروميير بارتي هو ليكسبورت. La troisième partie هو نبينو هادشي en 3D، حيت السبلاينز سي با كيلكو شوز دو كونكري. ملي كنديرو ريندر ما كيبان والو، سي انفيزيبل. دونك خاطر روتاسيون en 3D. باش روتاسيون en 3D خصنا نديرو ليها ليكسترود. جو بونس كلشي كيعرف ليكسترود، كاينه في الإليستراتور. دونك ليكسترود كنسيليكسيونو كاع لي باث اللي عندنا كنابليكيوها في ليكسترود. دونك واحد المشكل تا هو نبينو ليكم، الا باغ اكزومبل عندنا واحد 80 ولا 90 باث في شي باترن باغ اكزومبل، ودرنا هاد القضيه هادي كيعطينا غير الباث الاولانيه هي اللي فيها الاكسترود. باغ اكزومبل الا درنا 3 غادي تعطينا الار بوحدها. دونك خاصنا نديرو كل واحد الاكسترود ديالو نابليكيو عليه، الا كانوا كتار ما يمكنش كيفاش نديرو لها. داكشي علاش كاين واحد البروبريتي هنايا سميتها هيرارشيكال، كنأكتيفيها كيعطيني ليكسترود نتاع كاع لي بات اللي كاينين. فوالا سي بلو براتيك. دونك ستيب اللي تابعه هي نعطيو واحد شويه ديال لاغوندي هنا في هاد القناه هادو، بحال لونغل دغوا كاين هنايا. دونك نمشيو ليكسترود كابس، نمشيو اسيدي للفيلي، نمشيو للفيلي. فوالا نديرو
radius 1 radius 1 بون سا ديبون الشيب ديالكم، تقدر تستعمل واحد جوج ثلاثة. بون انا واحد كافي كما كتشوف. فوالا دونك بالنسبة للمود لاين راه كمل، هذا هو الموديل فينال. دابا غادي نمشيو لانيماسيون ديال الكاميرا. فوالا نكريو كاميرا جديدة. دونك نحاولو نمشيو 0 0 في لي روتاسيون تكون فاس. بالنسبة لي فريم نختارو 130. نورمالمون كتكون 90 بار ديفو، نديروها ل 130. المهم على حسب الانيماسيون اللي بغيتي ديرو شحال فيها في لا ديوغي. دونك حنا غندير واحد 4 سكوند، صديق واحد 120 130 فريم. غادي نمشيو للزيرو ونديرو الكي فريم، كليكيو عليه ونمشيو لاخر فريم بغينا ندير فيها الانيماسيون. باغ اكزومبل نمشيو 120، كنمشيو ديما الاول ولا الاخر. علاش؟ باش يبقى لنا ديما باغ اكزومبل درنا دابا 120، نمشي للاول ونبدل اللي بغيت، وغادي يبقى ديما عقل لي على ليطا انيسيال. فوالا ديما يقلي على ليطا انيسيال. دابا نمشي للزيرو، باغ اكزومبل نزومي على لو بي، نزومي على اون بارتي من اللوغو ولا من التكست ديالنا. غندير الكي فريم. فوالا ملي كندير بلاي كيرجع ليا ليطا انيسيال. فوالا سي بون. نحاولو نديرو شويه نتاع لي روتاسيون. باغ اكزومبل نزيدو واحد باغ اكزومبل كوم سا. كي فريم، وفي الاخر كيعطينا 0 دوغري. كانت في الاول 38. دونك كاينه واحد الكومبوزيسيون تاع اون روتاسيون مع اون ترانسلاسيون كيعطينا واحد الموفمون ايكويدال بحال سبيرال. فوالا سي بون. دابا كملنا المود لاين والكاميرا. الكاتريام ايتاب هي التكستورين لايتين و enfin rendering. دونك لا كاتريام بارتي غادي ندير فيها التكستورين لايتين و rendering. مي قبل خاصنا ندير واحد الانيماسيون تاع الحروف، ميكونش تاني بحال الطريقه هادي، يكون بحال يكونوا كيديروا دي روتاسيون باغ اكزومبل ولا دي ترانسلاسيون هكا. دونك كيفاش غنديرو ديك لا بروبريتي هيرارشيكال كتعطينا واحد لا بوسيبيليتي زوينه، سي كو سي بوسيبل باش نحركو اي لتر بغينا هنايا. كيفاش كنمشيو كنديرو ميك اديتابل ولا لا توش سي. ملي كنديرو لا توش سي كيعطينا كل حرف ولا كل فيكتور كنا درنا في الستراتور كيعطينا بوحدو. فوالا دونك دابا كيفاش غادي نديرو واحد الانيماسيون باغ اكزومبل. الا خدينا الباث الاول غادي نديرو الكي فريم ونمشيو باغ اكزومبل ل100 ونديرو الكي فريم. ملي نرجعو للزيرو ماشي باردون، ملي نرجعو للزيرو نديرو باغ اكزومبل واحد الروتاسيون بحال هكا، نديرو الكي فريم باش ملي كنديرو الانيماسيون كيدور بحال هكا. دونك غادي نديرو نفس الشيء لكاع كاع الحروف. نمشيو للصون ونديرو الكي فريم. دونك مشينا باغ اكزومبل البات 3 نديرو واحد الروتاسيون كي فريم. بات 5 كي فريم. بات 7 كي فريم. كي فريم بي خليها الاخرين حيت بي اللي فيها الكاميرا غلطة الاخر نشوفوها. كي فريم et enfin كي فريم. دونك نديرو انيماسيون. فوالا دونك بالنسبة لبي خاصنا ناكتيفو الكاميرا باش نشوفو كيف باش نشوفو بحال هكا. سي بون. فوالا سي بون. دابا غادي نمشيو للتكستورين واللايتين.
دونك بالنسبه للتكستورين كنت وعدتكم باش نخدمو بالفيري، ولكن بالنسبه لهاد لي زانيماسيون الصغيورين وهادشي با لا بين. الادفانسد ريندر كيعطي ريزلت زوينه، دونك با لا بين. ان شاء الله غادي نستعمل الفيري من بعد في الاركتيكتور انتيريور واكستيريور ان شاء الله، وفي لي ستوديو. دابا غادي نمشيو باغ اكزومبل للكونتنت براوزر باش ناخدو شي تكست شي شادر بري، حيت ماشي با كيلكو شوز باغ اكزومبل تاع الميتال، ونابليكيو على نيول اوبجيكت اللي كيكومبوز اللي فيه كاع لي باس. دونك ملي كنديرو روندو كيعطينا داك ليفي ديال الميتال. فوالا. ابخي لايتين نديرو واحد جوج ديال لي سبوت لايت بالتارجت ديالهم، بالاوبجيكتيف ديالهم. دونك نمشيو هنايا نحطو لوبجيكتيف فوق التكست ولا اللوغو ديالنا. نحاولو نطلعو شويه صوبا. فوالا. دونك ندير واحد الريندر خفيف. فوالا نزيد واحد شويه 120. فوالا. كيف ما كيبان لكم داكشي اللوراني ما كيبانش مزيان، كاين بحال 2 دي مكتوب. داكشي علاش خصنا نديرو واحد اللايت تكون لتحت باش تضوينا على الجناب. دابا كنديرو الروندو كيبان حتى الجناب، غير شويه نقصوها نديرو واحد 50 ولا فوق واحد 60. نحاول نقربوها شويه. فوالا سي بون. دونك دابا الانيماسيون واجده، لا سين واجده، بقى غير الروندو. كندير الروندو. فوالا. بالنسبه للسيتينغز ديال الريندر، اولا نشوفو الاوتبوت. بون اوتبوت الى بغيت تشوفها في التي في فول اتش دي ولا المهم، بالنسبه لي زانيماسيون 3 دي كنصحكم ديروا فول اتش دي باش فوالا. بالنسبه للفروم زعما مناش بنا نبداو الانيماسيون من الفريم زيرو حتى الفريم 30 130 زعما كامل. بالنسبه للسوفغارد كويك تايم مزيان بوان موف و ديريكسيون ديالها باغ اكزومبل هنايا. بالنسبه للملتي باس داكشي ماناش ما نديرو به، سي بون عادي. دونك فوالا. دابا نتسناو الريندر تيكمل ونتلاقاو في لا ديرنيير بارتي اللي فيها البوست برودكسيون sur After Effects. دونك فوالا كمل الروندو ديالنا، نقدروا نشوفوا دابا. فوالا ترانسلاسيون روتاسيون ديال لي لتر، يعني بارفي داكشي اللي بغينا خرج مزيان. دابا غادي نمشيو نجليسيو لادوبي افتر افكتس بور لا بوست برودكسيون. دونك واحد الحاجه نقدروا نديروها في سينما 4 دي مي سي با براتيك باش نديروها في سينما 4 دي، حيت ميمكنش نشوفوها في الطون ريال اللي هي الموشن بلور. الموشن بلور نقدروا نديروها في الافتر افكتس بالبلاجين ار اس ام بي. الار اس ام بي اللي هو ريل سمارت موشن بلور. دابا نحط لكم اللين تاعو في الديسكريبسيون، يعني بلاجين زوين كيعطي واحد ليفي زوين. حنشوفو دابا كنكريو واحد الكارك ديفي. فوالا. وكنجليسيو ليه باردون كنجليسيو ليه الار اس ام بي. دابا ملي انت شوف كيولي الموشن بلو. فوالا سي بون. نقدروا نزيدو شويه في لا فالور ديال الموشن ولكن هكا مزيان كافي. فوالا سي بون. دابا نحاولو نزيدو دي اوبتيكال فلاز. واخا شويه تاع لي اوبتيكال فلاز نكريو سوليد جديد كونترول اي ولا كري ان نوفو سوليد جو نوار ولا كيف ما كان، حنا ماشي مهم لنا. نمشيو لافي فيو كو بايلوت، نمشيو
Optical Flash plugin qui fait internet, même هو payant normalement, qui fait les flashes مزيانين بالنسبة للموشن graphic. واخا كنشوفو هنا بزاف نتاع لي بارامتر. دابور نمشيو options باش نختارو الفلاز اللي بغينا. بون بالنسبه للموشن جرافيك سيرو الدوس تاع الموشن جرافيك فيه شحال مزيانه. دونك باغ اكزومبل نختارو باغ اكزومبل هذا. اوكي ها هو كيف ما كتشوفوا كيغطي على الباك جراوند. دونك شنو كنديرو بحال بي اس كنمشيو نديرو ايكرون. فوالا بالنسبه كاين دو بارامتر نتاع البوزيسيون. كاين البوزيسيون اكس واي وكاين سونتر بوزيسيون. شنو هو سونتر بوزيسيون؟ هو فين كيشوف هذاك فين موجه هذاك الفلاس. فوالا كما كتشوفوا حنا هادشي مادام نديروه نخرجوه من الكومبوزيسيون ونجيبو هادي هنايا ونزيدو شويه في البرايتنس باغ اكزومبل هكا. فوالا سي بون. كما كتشوفوا كاين واحد البوسيبيليتي باش يكون ان بو ديال لو هازار كتسمى الفليكر. كنشوفو هنايا كاين فيها سبيد ولا ماونت. ملي كندير الفليكر كنأكتيفيها كيبدا داك الفلاش كيشعلو كيطفى كيزيد شويه في اللومينوزيتي كينقص باش كيعطي واحد ليفي شويه زوين. دونك سبيد ولا ماونت هانتوما ملي غتشوفو باغ اكزومبل كاع نديزاكتيفيو. نو سي با بوسيبل خاص ضروري كيعطي واحد ليفي ديال لو هازار كيبقى كيزيد وكينقص راسو. دونك مزيان تستعملوه في لي بروجي ديالكم الفليكر مزيان. بالنسبه للسبيد طلع شويه 10 11 مزيان. فوالا قد نقدروا باغ اكزومبل نزيدو واحد الفلار هنايا سي بوسيبل. دونك كونترول اي اوكي كريي بتيكا فلاش موشن جرافيك باغ اكزومبل ماشي مشكل. نمشيو للاكرون دونك نشوفو لاباريسيون ديالو. لاباريسيون كاين هنايا في هاد الكي فريم. نمشيو للبرايتنس تكون واحد بحال هكا 30. نمشيو للايفكت اوبتيكال فلاش ونديرو الواتش بحال كي فريم في السينما كتغطي الواتش ونحركو واحد شويه ونحيدو البرايتنس. حنا ماشي بغينا تبقى ديما بغينا تمشي. فوالا بقات لنا البوزيسيون كنديرو الكي فريم في البوزيسيون كنديرو الفينال كنحطو هنايا باغ اكزومبل. دونك كتشوف هنا كاين واحد موفمون. فوالا مي هنايا مخصوش يكون الفلار. نورمالمون هنايا خاص يكون البرايتنس تكون زيرو باش تبدا. فوالا ملي كنديرو انيماسيون كاين واحد الفوت دابا كتبان الفلار هنايا. نشوف شنو الفوت. فوالا رجع برايتنس خلينا فيها 10 خصنا نخليوها فيها 0. فوالا سي بون انيماسيون هي هادي. على فان كاع كنديرو واحد الكالك ديفي الفوق يكون شاد لهم كاملين ويكون فيه لا كورب باغ اكزومبل النيفو باش تقاد لي كولور ديال البروجي فينال ديالك. باغ اكزومبل تقدر تدخل البلو اكزومبل كيبقى غير لو برينسيپ. تقدر تزيد لا توش ارتستيك ديالك و تعطيه ريزولت احسن. فوالا هذا كان اول توتوريال في لاشين ديال اش كاري و اش سي 3 دي كورسز. كنتمنى تكونوا استفدتوا شويه في هذا التوتوريال وكنعطيكم موعد ان شاء الله في التوتوريال الجاي اللي غادي يكون ان شاء الله احسن وغادي يكون ان شاء الله النيفو طالع فيه. دونك
شكرا بزاف للمتابعة، و على بروشين ان شاء الله. السلام عليكم.